اللهم باسمك أموت وأحيا. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. غفرانك. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك من فضلك. بسم الله. بسم الله في أوله وآخره. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. اللهم بارك لنا فيه وأطعمنا خيرا منه. بسم الله. توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا، وبسم الله خرجنا، وعلى ربنا توكلنا. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين، وإنا إلى ربنا لمنقلبون. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين، وإنا إلى ربنا لمنقلبون. آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. الحمد لله. يرحمك الله. يهديكم الله ويصلح بالكم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد. يحيي ويميت، وهو حي لا يموت. بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. بسم الله. اللهم جنبنا الشيطان، وجنب الشيطان ما رزقتنا. اللهم رب هذه الدعوة التامة، والصلاة القائمة، آتي محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اغفر لحينا وميتنا، وشاهدنا وغائبنا، وصغيرنا وكبيرنا، وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره، ولا تضلنا بعده. اللهم أكرم نزله، ووسع مدخله، وأبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله. اللهم باعد بينه وبين خطاياه، كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقه من خطاياه، كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسله من خطاياه بالماء والثلج والبرد. اللهم جازه بالحسنات إحسانا، وعن السيئات عفوا وغفرانا. اللهم لا تضلنا بعده. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله
والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم أجرني من النار اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا أعلمه وأستغفرك لما لا أعلمه أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله لا بأس طهور إن شاء الله أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون نسأل الله لنا ولكم العافية.